عم لا انا عايزك تسيبك من الكلام ده، ما فكرتش الناس دي هتنفعك. ايه بقى انت رايح فين بقى؟ رايح فين يا احمد؟ استنى بس عشان تلحق الدور اللي بره. عايز ايه يابا؟ ده انا اللي عامل الدور اللي بره ده كله عشان احرق. يابا انت حل لي الدور ده وانا هحل لك الدور ده. في دعاية اسطبلات وحسين كتير على النصيات، مرشدين يابا للصباط محروقين مني، ضارب طلقات بيهبولي كتير عصابات. ابو عيدك وربنا عمل ايه واحد هنا زميلي اسمه حبيشه. الراجل ده عم عبده بيقول له لواحد هنا اسمه حبيشه. حبيشه؟ حبيشه؟ انت مين يا ابني انت؟ انت اللي مين؟ انا عايز حبيشه. انا حبيشه يا ابني انت الله يخرب بيت.